الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أقم الصلاة لدنوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتحجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر. Maki waktu jadi atas dan mereka menunjuk dasar hati dakwah. Jadi dia suruh najur dakwah. Doa dan pun najur dan dia suruh membuat suruh judi jadi istilah mungkin وننزل الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي شرف في الشهور شهر رمضان وأنزل فيه على عبده القرآن وفضل على كل عباده الذي تلو فيه وتلاوة القرآن ونورا وجهه عباده الذين قاموا على التراويح والتسابيح والإحسان لعبادة الرحمن وكتب على المسلمين الصيام. Semacam ini dah ada rujuk sehingga sahaja bagaimana dia mengatur rujuk adalah segi bahan terlibat untuk dia ini maksudnya ada maki waktu jadi atas dan mereka menunjuk dasar kisah akhir lagi apa kisah akhir lagi macam sebab khabar itu yang menunjuk jadi kita tahu itu ada syuhra sedekah kita mura'i sedekah kita zakat. Jadi kita tahu itu ada syuhra sedekah kita mura'i sedekah kita zakat. Jumat ya, Jumat. Ah, Jumat. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم
والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله الذي شرف في الشهور شهر رمضان وأنزل فيه على عبده الفرقان وفضل على كل عباده الذي تلو فيه وتلاوة القرآن ونورا وجهه عباده الذين قاموا على التراويح والتسابيح والإحسان لعبادة الرحمن وكتب على المسلمين الصيام. سمع الله لمن حمده. الله الله درجات بلند دې ورته راځي د مزار الهي د اختر مبارک په انتصار راغلی موږ نه اللهم إني أسألك من الهدى والتقى والوفاق والغنى. اللهم اغفر لي وارحمني. ساع من شعير وتمرة وهو من شعائر الإسلام كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وبیا چې کله دغه بلجتي نظام ختم کړو دغه تنوع ختم کړو کامیاب او ناکام او په دغه یو تخصص او په دې محله کې د اولنا د خیر ورسونه تاته وفات شوي دي. په دې وخت کې د هغوی دعاګانې د هغوی لپاره دعاګانې قبلېږي، مغفرت یې کېږي. په دې محله کې به هر څونه خلک وفات شوي دي. ډېر عظیم ساعت دی، د دعا د قبلېدو ساعت دی، د ټول د دېرشو روژو ساعت دی د دوی د څنډو. الله تعالی په خپله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. تحدث الشك فساد بليان أمام مصيبة حادثة سوء بما الذي حضر
Kofan walis yang walidah semua bagi dan semua kekuatan yang perlu makan nama walis kekuatan yang makan kekuatan yang makan satu masyarakat semua kekuatan yang perlu makan kalau perlu makan kalau rahmat karam Allah salah usai مولانا دنياك وآخرتك اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إني أعوذ بك من الحرم والكسل والبخل وأعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعلم اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأعمال والأحوال اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر مني اللهم إني أعوذ بك من المرض والجنون والجذام وسيء الأسقام يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وأحب من يحبك وأحب من يحبك والعمل الذي يحبك والعمل الذي يحبك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.